السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم مع روتين جديد، بصح ماشي الخدمة تاعي. اليوم جبت لكم خدمة الوالدة، ربي يحفظها وربي يحفظكم ان شاء الله اماتكم كامل، وان شاء الله لي ميتة ربي يرحمها ولي ما زالت حية ربي ان شاء الله يطول في عمرها. اليوم قلت لها ماما راني متشهية الفطيرة نتاعك تاع الطاجين تاع بكري تاع زمان، قالت لي والله نوض نديرو لك. انا صحيح ما نعرفش يعني الوصفة بزاف، mais شفتها واش دارت. دارت السميد، دارت معاه الفرينة، دارت حوالي مغرف زبدة، ودارت معاه الزيت، دارت الملح، ودارت شوية تاع سكر، وراهي تخلط فيهم. تعرفوا باللي الفطير تاع ماما يجي مليح. واذا قولوا لي نتوما اذا كنتوا تحبوا كاش ماكله ما يعني spécial تاع الام، يعني جميع الماكلة تاع الام تجي مليحة، بصح كاينه حاجة تحبوها من اليد تاعها. انا قلت لها يا ماما راني متشهيه ذاك الفطير، ماشي ذاك الفطير الرقيق يعني، هذاك الفطير الخشين تاع بكري هذاك يجي مليح. وماما والله غاد تعرف تخدموا. قولوا لي نتوما واش تحبوا من يدين اماتكم، وان شاء الله يا ربي يا ربي اللي راه يشوف في هذا الفيديو ان شاء الله ربي يرزقه بعمره، ان شاء الله يا ربي اللي ماشي متزوجة ان شاء الله ربي يرزقها الزوج الصالح، ان شاء الله يا ربي اللي ما عندهاش الذرية ان شاء الله ربي يرزقها الذرية الصالحة، اللي راها تخرجت وما صابتش خدمة ان شاء الله ربي يرزقها بالخدمة، ان شاء الله ربي يحقق لكم كامل امانيكم، ان شاء الله يا ربي اللي راه عندها ذراري ان شاء الله ربي يحفظهم لها، ان شاء الله اللي عنده البكالوريا ربي ان شاء الله يوفقه ويوفقها. والله رانا ندعي لكم، رانا في شعبان، ويا ربي ان شاء الله يفتح عليكم بيبان الخير ويرزقكم من حيث لا تحتسبون. هذا فيديو برك درتو هكا، قلت والله مادام ماما يدير في الفطير وقلت لها نصور لكم. هنا شفت ماما تدلك فيه، قالت لي سر النجاح انك يعني تدلكيه، يعني normalement انا ما سييهش بزاف، يعني صراحة هو شوي يدي وقت في الطياب، يعني اللي تحب تكون عندها يعني ضياف ولا كاش عفسه هكا وحابة تديرلها الفطير، ديرلهم الفطير يعني تبكر، يعني تنوض بكري. انا ماما هي دارتو من الزوج، يعني احنا القهوة نشربوها حوالي 4:30. هنا ماما تخدم فيه، خدمته كاع على شكل دائري، دخلت هذو كامل المواد يعني في ضربه واحدة، ودارت شوية سميد وراها تخبز فيه. دوكا يعني كي تكمل كامل تخبزو راح تقطعوا لنا بالموس. يعني كاين اللي يحب ياكلها كيما الناس تاع ولاد نايل، كنت انا نعرف نشوف لهم فيديوهات بزاف يديروه هكا على شكل دائري يعني ويطيبوه هكا يعني وياكلوه باللبن، يعني هو يجي مليح باللبن. صدقوني انا جربت هذه الوصفة وجا مليح مليح باللبن. يعني كانت مرت عمي يعني دارتونا ودارتونا هكا على شكل دائري وعطاتنا به، عطاتنا اللبن، وانا صراحة نحبه مع القهوة بزاف. دوكا راهي الام تاعي راهي تحاول تقلب فيها، يعني هو شوية صعيب يعني، و surtout اذا كان يعني الزبدة فيه بزاف، mais ياكم تعرفوا الامهات يعني ما يصعب عليهم حتى شيء، الله يحفظهم ان شاء الله. وهنا قلت لكم قطعته بالموس راهي تقطع فيه، قالت لي شحال ندير، قلت لها يا ماما ديري يعني ماذا بك يعني تكثري وتكبري الحجم، يعني المهم يعني كامل ناكلو. يعني هكا قسمته على حوالي 4 وقسمته هكا يعني على 4 هكا، وزادت قسمته لنا. المهم زيدوا حكوا لي نتوما واش راكم باغيين ندير لكم روتينات جديدة، مع العلم هي قناة جديدة، وكل متابع يعني دار لي اشتراك ربي يحفظه، يعني ربي يرزقه من حيث لا يحتسب. وهنا جينا المرحلة تاع الصحية، مرحلة الطاجين. يعني est-ce que راهو مازال عندكم هذا الطاجين ولا خلاص راكم بدلتوا، يعني راكم over. دوكا انا حاجة ما نرميهاش، وان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. الى الملتقى يا رب.